أهلا بكم متابعينا. إحنا بتوع الملخصات. فيلمنا باختصار يا صديقي بيتكلم عن شلة في كلية الطب بسبب الإرهاق وقلة النوم بيدخلوا تجربة مرعبة جدا والبقاء فيها للي يتحمل بس، وفي النهاية هتكون الملايين مستنياه. بس يا ترى مين هيفضل مصحصح وإيه عواقب التجربة دي؟ ده اللي هنعرفه في فيلم النهاردة. مش هطول عليكم، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس ويلا بينا نبدأ. بنبدأ فيلمنا على ولد في مدرسة واقف على السطح وعايز يرمي نفسه، وبيحصل قلبان في المدرسة والبوليس بيجي بس مش بيلحق ينقذ الولد. وبعدها بفترة كبيرة جدا الدكتورة تشاب بيبقى عندها محاضرة عن قلة النوم والأرق والنتائج للأرق اللي بتكون منها الهلوسة والتوتر، والمخ بيتأثر بقلة النوم جدا. وبنلاقي طالبة في الكلية اسمها جين بتتكلم عن نفس الموضوع وقد ايه كان مرهق لما نقلت من بيتها لبيت تاني هي وجدتها واختها، وانها كانت خايفة حرامي يدخل عليهم لدرجة انها كل شوية كانت بتتأكد ان الباب مقفول. وعلى الرغم ان اختها اتأقلمت الا ان جين فضل عندها ارق وكانت بتستغل السهر في المذاكرة وشغل البيت، وكمان بتعمل اكلات وبتبيعهم في مطعم صغير. ولما بتفتح الصبح بتلاقي جواب من البنك بيطالبوها انها تدفع الفلوس قرض البيت. وبتوصل اختها جون بعد لما رجعت من المدرسة وبتاخد بالها من جواب البنك، وبتروح جين للجامعة وبتقوله للدكتورة تشا انها عايزة تسيب الجامعة بسبب ان معهاش المصاريف. وبتحاول الدكتورة انها تدور لجين على شغل عشان ما تسيبش الجامعة، وبتفتكر ان في شركة ادوية اسمها وامر بتدور على متطوعين. وجين بتفتكر ان بسبب حالة الارق اللي عندها دي هتخليها تتأهل للاختبارات بتاعة الشركة، وبتديلها الدكتورة الكارت بتاعهم. وبتتفرج جينا على فيديو على عملية اسمها العميق واللي بتستخلص هرمون الكروتين من الإنسان لصناعة علاج فعال للبشر اللي مخهم مفيهوش نشاط. وبتتكون عملية العميق دي من 3 مراحل، ولما المرحلة بتكون عالية بيكون احتياج استخلاص الكروتين أعلى لاستكمال عملية العميق. وبتقابل جيم مدير قسم الأبحاث الدكتور هانز وبيقول لها إن الكروتين هو هرمون كيميائي مسؤول على إنه يخلي الإنسان صاحي. وبعد لما بتعرف جين انها هتاخد مبلغ كبير جدا مقابل انها تشارك في المرحلة الاولى من العملية بتكتب اسمها على طول. وبيتم زرع شريحة بتستخلص الكروتين من مخها، وبيديلها دكتور هانز ساعة بتقيس معدل سرعة نبضات القلب وكمية الكروتين اللي تم استخلاصها من جسمها. وبيقول لها انها ترجع الشركة اول لما الشريحة تستخلص الكروتين بنسبة 100%، وبينبه عليها انها ما تقولش لحد على العملية دي، وانها ما تنامش نهائي ومسموح ليها تنام دقيقة واحدة بس، لانها لو نامت كتير الشريحة ممكن يحصل فيها عطل وجيم ممكن تموت في ساعتها. وبالليل بتقعد جيم بتذاكر، ولما بتيجي الساعة 2 بتكون الشريحة استخلصت كروتون بنسبة 41%. وبتروح جين تطمن على جدتها وهي نايمة، وبتسألها جدتها هتعمل ايه في فلوس البنك، فبتقول لها هتصرف انا ما تقلقيش. اما اختها جون فبترجع من بره متأخر وبتنزل من عربية واحد، فجين بتهزقها وجون بتقول لها ان دي عربية مأجراها وباين عليها انها بتحور وتليفونها بيقع ويتكسر. طبعا ما هو لازم يتكسر من كتر الكذب يعني. وتاني يوم في الكلية بتكون قاعدة جين بتاكل مع زميلها وين، وهو بياخد باله من الساعة اللي جين لابساها بتاعت الشركة، فبيقول لها ان هو كمان اشترك في عملية العميق. فجين بتقول له وطي صوتك، هم قالوا ما نسيحش الموضوع. فبيقول لها انا بقول لك انت بس، وعلى فكرة في متطوعين تانيين غيرنا. هو بيشاور لها على بنت اسمها سون، ودي بتبقى يوتيوبر مشهورة في مجال المكياج وداخلة كلية الطب عافية من أهلها. أما المشترك التاني اسمه بيتش واللي بيكون طالب دحيح جدا وبيحب يلعب ألعاب أونلاين. وبيقعد بيتش وسون مع جين ووين وبيتسيح سون وتقول الفلوس اللي هناخدها دي ما تخليناش ننام لآخر العمر، وبتتحمس جامد لدرجة ان الناس اللي حواليها بيبصوا لها، على عكس بيتش اللي بيكون متوتر قوي وخايف ان الشريحة تأذيه لو كبس عليه النوم. فبتقول له جين يقوي قلبه كده ويبقى جامد، هو بتقول لهم لازم نفضل صاحيين عشان نعيش. وبيبص الأربعة في ساعات بعض وبياخدوا بالهم من ان جين هي اكتر واحدة قربت تكمل نسبتها، وبيساعدوا الأربعة بعض في إنهم يفضلوا صاحيين لحد ما أخيرا بيوصلوا لنسبة 100%. وبياخدوا المكافأة من دكتور هانز وكل واحد بيصرفها بطريقته. عندك بيتش مثلا اشترى أجهزة ألعاب وبلاي ستيشن أحدث إصدار، وسون اللي راحت تعمل بوتوكس وعناية بالبشرة. أما وين فبيعمل شوبينج، لكن جين الغلبانة بتسدد فلوس القرض. وبعدها سون بتقول لجين إنها حاسة إن في حد بيراقبها وبتحاول تغير الموضوع، وبتقول لها لو قالوا لنا على المرحلة التانية هندخل ولا ايه؟ فوين بيقول لهم طبعا هنشترك، هنسهر زيادة شوية لكن هناخد فلوس ازيد. وبيقول لبيتش يقنع سون لانه بيحبها، فبيحاول يتقرب منها لكنها بتحرجه وبتقول له انت بتحبني، فبيقول لها لا طبعا مفيش الكلام ده. ولما بترجع جين للبيت بتدي اختها موبايل جديد وكمان بتجيب لجدتها هدية.
أما وين فبيرجع للبيت وبيشوف أبوه وبيعمل نفسه مش شايفه وبيدخل أوضته وبيقفل على نفسه الباب، وبيبان إن في حاجة كبيرة حاصلة ما بينهم. وسون بتروح بيتها وبتكلمها أمها وبيتخانقوا مع بعض في الموبايل لحد ما أمها بتتنرفز وبتقول لها إنها مش هتصرف على سون تاني. وتاني يوم دكتور هانز بيفهم الجروب إن المستوى التاني هيخليهم يفضلوا صاحيين لمدة 5 أيام متواصلين، والمقابل بتاعها هيكون مبلغ 5 أضعاف الأولاني. وبيحلم كل واحد فيهم هيعمل ايه بالمبلغ الضخم ده. وبتبدأ المرحلة التانية، وفي تالت يوم من التحدي الجديد بيتعبوا لكن بيكبروا وبيصمدوا وبيفضلوا صاحيين، وبيبقوا لسه ما كملوش حتى 50% من النسبة. وبيبقى وين مش عارف يركز وهو في تمرين السلة بتاعه، وبيتخبط في راسه من الفرقة التانية وبيعايروه بانتحار أمه. فوين بيتنرفز قوي وبيضربهم، لكن بيبص بعد كده مش بيلاقي حاجة من دي حصلت، وإن دي كلها هلاوس وهياس من قلة النوم. وفي نفس اليوم جين بتقفل أقفال البيت وبتبقى متعصبة وبتتعصب على أختها جون جدا، فبتستغرب جون جدا من أفورتها وما بتبقاش عارفة هي جين بتشتغل إيه بالظبط. فجين بتقول لها إنها بتذاكر للطلبة بمقابل مادي، بس طبعا جون مش بتصدق جين، فبتقول لها عنك ما صدقتي واتكلمي مع أختك الكبيرة كويس بعد كده. ولما بتخرج جون بتشوف كارت الشركة بتاع التجربة، وتاني يوم بتكون سون لسه عند 37%، وجين ما بتبقاش عارفة تركز في المحاضرة بسبب الهلوسة، وهي بتتخيل ان جدتها هي اللي الطلاب بيتنمروا عليها. وبيتجمعوا كلهم الأربعة وبيقولوا ان المستوى التاني ده صعب جدا. وبتقول سون انها شافت طلاب تانيين نفسين الساعات بتاعت الشركة، وبتقول جين انهم لازم يكونوا نشاطين دايما عشان النسبة تعلى. فبينزلوا الأربعة يقوموا في حمام السباحة وبيروحوا بعدها على بيت بيتش، وبيحكي وين وجين لبعض قصص عن حياتهم في الوقت اللي بيتش وسون بيكونوا قاعدين مع بعض فيه. ولما بيسألها وين عن أهلها بتفتكر جين يوم قتل أسرتها، فبتغير الموضوع وبتسأله عن أهله، وبيقول لها وين إن أمه ميتة من زمان. وبعدها وين بيديهم مشروبات فيها منشطات عشان يفضلوا صاحيين، بس جين بتبقى قلقانة من الآثار الجانبية للكحول والمنشط. فوين بيشرب وبيقول بكل ثقة لو نمنا هنموت مش شريحة، مفيش أوحش من كده. وبيقضوها رقص طول الليل، وفعلا بتزيد النسبة في جسمهم كل ما جسمهم يتحرك أكتر. وبتلاحظ سون قد إيه قلة النوم مأثرة على بشرتها، وبتطلع من الحمام وبتسمع أصوات فيديوهاتها شغالة، فبتمشي ورا الصوت لحد ما بتوصل لأوضة بيتش، وبتلاقي هناك فيديوهات كتير ليها شغالة على الكمبيوتر بتاع بيتش، وعرايس كتير على شكلها في الأوضة، والحيطة مليانة بصورها، وإن بيتش هو اللي كان بيراقبها. في اللحظة دي بيغمى عليها، وبيحاول أصحابها إنهم يفوقوها بسرعة، وبيهزقوا بيتش على مراقبته ليها. وبتلاحظ جين إن النبض في جسم سون شبه واقف، وبيعملوا لها إنعاش وتنفس اصطناعي، وبيبقى معدل ضربات قلبها قليل جدا. وفي آخر ثانيتين قبل موتها بتفوق سون بعد ما وقعت قلبنا كلنا. وبعدها بينجحوا في المرحلة التانية وبيكملوا 100%. وبيروحوا تاني يوم لدكتور هانز وبيقولوا له انهم مش هيشاركوا في المستوى الثالث حتى لو عرض عليهم 10 اضعاف المبلغ. وبيفضل الأربعة نايمين طول اليوم كأنهم ما ناموش بقالهم سنة. وسون بتبهدل بيتش على مراقبته ليها، وبيقول لها ان هو متابع ليها ويا ريت يكونوا اصحاب قريبين، بس هي مش بتوافق. اما الدكتوره تشاه فبتقول لي جين ان تقديراتها وحشه جدا، فجين بتقول لها معلش كنت مشغوله الفتره اللي فاتت. وبيروح وين لجين وبيقول لها ما تيجي نروح سينما ولا حفله، فبتقول له لا، فبيقول لها ان هو معجب بيها، بس هي بترد عليه وبتقول له انها مش فاضيه للارتباط وان عندها مشاكل وحوارات كتير جدا فوق دماغها. وبيزعل وين جدا وقتها لما جين بترفضه. وبعدها بتشوف جين واحد من الطلاب في الجامعه وهو متشل عربيه الاسعاف وبيكون ميت، وبتلاحظ ان ساعه الشركه موجوده في ايده. ولما جين بتروح بتتعب جدتها، وبتروح جين بيها المستشفى وبتبقى جدتها عندها أزمة قلبية، وجين بتفكر تودي جدتها مستشفى حكومي عشان المصاريف. وبتديلها اختها جون شنطة فيها فلوس، وبتعرف جين ان الفلوس دي من شركة التجربة. وبيطلع ان جون هي كمان اشتركت في عملية العميق. وبتقول جون لاختها انها بس كانت عايزة تساعدها، وان جين مش هي الوحيدة اللي ممكن تضحي بنفسها عشان اسرتها. جدع يا بنت جون. اما وين فبيرجع بيته سكران وبيشوف باب اوضته مفتوح، وبيزعق لابوه لانه اخد حاجات مامته من اوضته. فابوه بيقول له انا عملت كده عشان تنساها، هي خلاص ماتت وانت لازم تركز في مستقبلك. بس وين بيشوفه قاسي وقاصد يتجاهل موتها، او بمعنى اصح انتحارها. اما جين فبتروح بيتها ومش بتلاقي اختها، وبتعرف ان دكتور هانز حاطط شريحة في اختها ومش هيشيلها غير لما جين هي واصحابها يكملوا المرحلة الثالثة في التجربة، وانها ما تقدرش تكلم البوليس لانها عاملة عقد مع الشركة. فتاني يوم بتروح جين لاصحابها وبتطلب منهم المساعدة في مشكلتها،
وسون بتقول لها ان هم نجوا من المستوى التاني بأعجوبة، فبتقول جين انهم هيعملوا خطة ذكية عشان يعدوا من التجربة المرة دي، ويبقى بيتش وسون رافضين، ووين بيتعاون معاها. وبتروح جين لجدتها في المستشفى، وجون بتقول لها ما تزعليش ان انا ورطتك، وبتقول لها جين احنا اخوات ولا يهمك. وتاني يوم جين واختها وين بيروحوا على الشركة، وبيلاقوا بيتش وسون هناك، وبيروحوا لدكتور هانز اللي بينشكح قوي بدخلتهم عليه، وبيقول لهم يلا بينا. وفي أول يوم من المرحلة الثالثة بيجمعوا بعض وبيروحوا لدكتورة تشا اللي بتنصحهم بمنشطات، وكمان إنهم يقضوا المرحلة الثالثة في المصحة بتاعت والدها لأن المكان مؤهل. وبيعدي أول 5 أيام من المرحلة دي بسلام. أما في اليوم السادس بيحس بيتش بهلوسة وبيسمع صوت ضرب نار طالع من الحمام. أما سون بتشوف في المراية حباية كبيرة في وشها، ووين بتحصل له هلوسة في شكل أمه، وجين بتلاقي دم على الأرض يخص أبوها وأمها اللي اتقتلوا. وفي نفس اللحظة سون بتلاقي الحبوب بتكبر على وشها، وبيتش بيقف على سطح المبنى، وفجأة بتفوق جون أختها من الهلوسة وبتطمن إن كلهم كويسين ومفيش أي حد حصل له حاجة. بس سون بتتعصب جدا وبتكسر المراية وبتعور نفسها في وشها وبتزعق لهم، وبتتهم وين انه السبب لانه عايز يبهر جين مش اكتر، فبيتعصب عليها وبيكون خلاص هيضربها، بس بيتش بيتدخل ويحل الموضوع، فوين بيروح ضربه وبتبقى خناقة كبيرة ما بينهم كلهم. وجين بتكلم الدكتورة تشاه بس مش بترد، وبتلاقي جين أوضة فيها شاشة مراقبة بتعرض تسجيلات الكاميرا اللي في المصحة، وبتبقى معظم الشاشات بتتابع حالة الجسم الصحية زي ضربات القلب ومستوى ضغط الدم والسكر. وبيبقى في الأوضة الكروب بتاع الدكتور هانز وشركته، وبتلاقي جين ملف فيه شهادات تعريف للناس اللي قدموا على دور هانز، وبيطلع إن هانز مش هو هانز الحقيقي. ودي مؤامرة كبيرة بتحصل، وفجأة بتظهر الدكتورة تشا وبتجري جين بسرعة للمجموعة عشان تحذرهم، وبتقول لهم ان تشا المسؤولة عن كل اللي بيحصل، وبتدور جين على موبايلها عشان تتصل بالشرطة، بس ما بيكونش في شبكة على الموبايل ولا اي موبايل تاني، حتى ابواب الخروج بتكون مقفولة من بره. وبتقول جين لتشا انها تخليهم يمشوا، بس تشا بتكون مصممة على انهم يملوا الشرايح بنسبة 100%. وساعتها وين بيغمى عليه وبيشوف امه وهي بتضحك له بس بتنتحر بمسدس، وبتقرر تشا انها تنقل وين للمصحة لانها بتفكره مات، لكن بيكون عايش وبيقوم يضربها على دماغها. وبيطلع عامل فيلم مع اصحابه عشان يضحكوا على تشا ويوهموها بانه مات بعد ما اخد منشطات كتير، وبيلوموا تشا وبيقولوا لها ليه عملتي فينا كده، فبتشيل ستارة وبيكون وراها حبيبها جيد اللي في غيبوبة من 24 سنة لأنه دخل نفس التجربة اللي دخلوا فيها. وقلة النوم عملت له هلوسة ووصلته لأنه ينط من فوق مدرسته، واللي بنعرف إنه هو الولد اللي شفناه في أول الفيلم. ومن بعدها وتشا قررت تعمل أبحاث عن موضوع الكروتون عشان تعالجه، وإنها كانت عايزة نسبة كبيرة جدا عشان يخف خالص، وده خلاها تستخدمهم هما الأربعة في التجربة، وبتقول لهم إن هي عملت التجربة ونجحت وما حصلهاش حاجة. ولما مش بتلاقي فايدة من الطريقة دي فبتقلب على الوش التاني وبتخدر جين بحقنة وبتحاول تجري، بس بيتش وسون بيمسكوها، وبيروح وين وجون يجيبوا جهاز الصدمات الكهربائية عشان يفوقوا بيه جين، وساعتها تشا بتزق بيتش وتحاول تهرب تاني، بس سون بتضربها وبيغمى عليها. اما جون فبتكون عمالة تضرب في اختها عشان تفوق، وفعلا بتقوم ليهم تاني، وبعدها البوليس بيقبض على تشا وبيشيلوا كل الشرايح بتاعت التجربة من كل اللي اشتركوا فيها، وبترجع الحياة لطبيعتها. ووين بيرجع بيته وابوه بيقول له انا رجعت لك كل حاجة امك تاني، وبيحضنوا بعض وبتبدأ علاقتهم تتصلح. وجين بتفتح المطعم هي واختها، وكمان جدتهم بتخف. اما سون فبتسحب ورقها من كلية الطب وبتقدم في كلية احلامها. وبالنسبة لبيتش فخلاص استغنى عن الالعاب الالكترونية وقرر يتمتع بحياته بجد، وبيتجمعوا الاربعة وبيبقوا اصحاب وشلة واحدة، وبيقرروا يركزوا في مستقبلهم وبس. وحقيقي مفيش احلى من نعمة النوم. وبكده يكون خلص فيلمنا النهاردة، اتمنى تكونوا استمتعتوا بيه، ولو عجبكم اخبطوا لي لايك جميل كده، ويا ريت تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل افلامنا الجاية. اشوفكم الفيلم الجاي، سلام.